ميني ستوديو. ميني ستوديو، ميني ستوديو. ميني ستوديو، ميني ستوديو. هلو، مثل العادة موعدنا مع ميني ستوديو. بدنا نلعب، بدنا نغني، بدنا نربح هدايا، بدنا نتعلم اشياء، وبدنا نشوف كتاب، لانه انا بحب كتير الكتب، واكيد انتم بتعرفوا انه بالكتاب نتعلم اشياء كتيرة. كتاب اليوم اسمه Questions réponses le corps humain، éditions Nathan. بقلب الكتاب بنتعلم اشياء. كيف يعني؟ يعني بنتعلم اشياء بتختص فينا، واليوم بتختص بجسمنا. كيف بنتنفس، كيف الهواء بفوت بقلب الرواية، كيف بنهضم الأكل، كيف عضلاتنا بيخلونا نعمل رياضة ونتحرك، كيف فينا ننميهم. مثل ما انكم شايفين بواسطة الرسم، كيف بنقشع، كيف العين بتخلينا نشوف، ليش الدنيا بتسمح لنا نسمع موسيقى وحكي وكل شي بنسمعه، لشو بينفع المنخار. فإذا غيرهم من الأسئلة يلي بنلاقي الأجوبة تبعيتها هون. عم فرجيكم هالكتاب لأنه بعرف إنه عندكم كتير أسئلة، عم توصلنا كل أسئلتكم عبر رسائلكم، لأنه طلبنا منكم تسألونا أسئلة ونحن بنجاوبكم. وفي حدا سألني كيف اخترعوا لعبة ال basketball وكيف كانت من زمان. هيئتكم بتحبوا كتير ال basket ومعكم حق، لأنه الرياضة مهمة كتير لإلنا. فإذا من زمان في رياضي أمريكاني بحب كتير الرياضة، حب يخترع لعبة، فاخترع بهالطابة، جاب سلة وعلقها على العالي عالي، بس استعمل سلة شو؟ الصياد يلي هي مسكرة من تحت، وصاروا الناس يتسلوا لما بيكون برا طقس مش حلو، ويفوتوا هالطابة بقلب السلة بمطرح معلقينه عالي على الحيط، وكمان يرجعوا يجيبوا سلم ويعربشوا عليه تيرجعوا يشيلوا الطابة منه. وبعدين تطور ال basketball وصارت السلة أكيد مفتوحة من تحت تا تنزل، وشوي شوي صار في كل قوانين ال basketball يلي بتعرفونا اليوم، وأكيد كتر منكم بيلعبوا basketball وبيعرفوا هالشي. فإذا هيدي كانت قصة مهضومة عن ال basketball خبرناكم إياها اليوم، وهلأ حلقتنا لازم تبلش، وكتر من أصحابنا ناطرين تيشوفوا إذا عنا مفاجآت لقيتهم، إذا رح يربحوا معنا. هيدا رح نشوفه هلأ بحلقتنا. هاي بهالحلقة رح نتعلم كيف نعمل السلطعون. السلطعون اخترت له أنا اللون الأحمر. أول شي منبلش نقسم الإجرين. السلطعون كمان عنده 8 إجرين وعنده إيدين بيقدر يمسك فيهم حيلا شي. نمشي فيهم الإجرين تقريبا كل وحدة أكبر من الثانية، لأنه هو هيك شكله. هودي تقريبا أول 4. نرجع لنعمل له بطنه وظهره. منجيب المعجونة ومنلفها على بعضها تتصير بشكل بريمة، بنرجع مننعمها، من فوق ومن تحت. ومنبلش نحط الإجرين. أول شي منبلش بالكبار، وآخر شي الصغيرة. منتعجن شوي تيبين كأنه واقف. بحب قلكن إنه السلطعون بيبيض كتير على شط البحر، بس 1 بالمليون من السلاطعين بيقدروا يعيشوا. هلأ منجيب قطعتين بيض تنعمل له العينين. ومنحط بقلبه نقطة زرقاء. بنرجع بدنا نعمل هلأ هالشكل اللي هي الإيدين اللي بيحارب فيهم وبياكل فيهم. ناخد بولتين صغار، وحدة شوي أكبر. نرجع بنجمعهم مع بعضهم. وبنحطه حد الإجرين، وهيك صار عنا السلطعون جاهز كمان تنحطه بالأكواريوم اللي عاملينه. أنا وقت أكبر بدي أصير معلمة، وبعد الظهر بدي أغني بميني ستوديو. لكل طموحاتهم نحن حاضرين. 1 minute at BLF رح تبلش هلا مع mini studio tab على page Banque Libano-Française. هيدي ال tab هي الطريقة الوحيدة اللي من خلالها فيكم تتواصلوا معنا وتجوا لهون وتلعبوا وتتسلوا وتربحوا مع Banque Libano-Française. مثل ما شايفين قدامكم، لتقدروا تربحوا ال $100 واكيد مع ال youth package بدكم تفوتوا لهون، تحطوا اسمكم، عمركم، رقمكم، الايميل تبعكم وتبع اهلكم، وبتبعتوا الطلب وبس نحن نشوفه بنرجع بنتصل فيكم وبندعيكم تتجوا لعنا. اما اذا حابين تتمرنوا على هيدي اللعبة بتلاقوها exclusively على www.youthpackage.com. عم بيقطع هلا ال site قدامكم، فوتوا عليه تمرنوا كثير منيح لانه نحن ناطرينكم كلكم. اما هلا لنقدر نبلش اللعبة ضروري انه نتعرف على المشتركين كلنا سوا. ميليسا حجار عمرها 10 سنين، بتحب كتير ال jeux électroniques وما بتحب أبداً تتخانق مع أصحابها. سام غطاس عمره 10 سنين، بحب كتير ال football وما بحب أبداً إنه ينام بكير. سام وميليسا محضرين حالهم كتير منيح، بس قوانين اللعبة بتقول إنه شخص واحد بالأخير بس رح يربح ال youth package. مين معقول يكون اليوم؟ رح ننطر ونشوف. start game. سام 10000. C'est 20 000. Tu as besoin de 10 000 seulement. Ça se trouve au-dessous. Ok, يلا. 50 000. C'est 100 000. Ok, 10 000. Très bien. 100 000. 110 000 أو 110000. Ok, encore 5. 80. C'est 20, 10, 20, 40, 60, 80. 61 أو 61000. خلص وقتك سام. ال score تبع سام كان 1005 نقط. رح ننطر هلا ونشوف قد ايه معقول ال score تبع ميلي. ميني ستوديو. happy birthday من كل فريق ميني ستوديو لسيرينا نصر، صار عمرك 5 سنين. مبروك. Kids Teens Guide هو هديتكم لتقدروا تعرفوا وين فيكم تروحوا وشو فيكم تعملوا بلبنان. مبروك، ربحتوا معنا بطاقة تقدروا تقصوا شعركم عند Pixels Hair Salon. Come on everybody, clap your hands, you're all looking good. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here. ما نودعكم وتخلص حلقتنا، في عنا حدا منكم سألنا سؤال كيف عملوا ال patin à roulettes او ال roller يلي البعض منكم بيستعملوه خاصة هلا لما الطقس صار حلو وصار فينا نروح نستمتع بالطقس الحلو ونعمل هالرياضة الحلوة اللي هي ال roller او ال patin à roulettes. ال patin à roulettes من زمان زمان ما كان بهالشكل وما كان فينا نعمل وين ما كان patin à roulettes، كان في بس patinoire او patin à glace، كانت طريقة يقدروا يزحطوا فيها بطريقة artistique تيعملوا باليه واشكال حلوة بجسمهم، وكان نوع من الرياضة يقدروا يمارسوه بس او على ال patinoire او كمان على المستنقعات وال lac يلي موجودين بفصل الشتاء لما بيكون في جليد وسقعة كتير. وبعدين شوي شوي تطورت وحولوا ال patin à glace ل patin à roulettes، يعني شالوا الشفرة اللي موجودة وحولوها لدواليب، صاروا عندنا ال patin à roulettes يلي فينا نمشي فيه بواسطة دواليبه وين ما كان على طريق المالس، واكيد كمان بالصيفية مش بس بالشتاء وين ما بدنا، وصار فينا نمارس الرياضة أكثر وأكثر. فإذا هيدا الجواب على سؤالكم. كفوا اسألونا أسئلتكم الكثيرة يلي بتحبوا تسألونا إياها عبر Facebook page تبع ميني ستوديو. هلا رح افتح صندوق البريد وشوف مين ببعث لنا رسالة أو صورة أو رسمة لإله ورح يربح معنا هدية اليوم بحلقة اليوم. في عندي صورة لجلوريا غاوي، عمرها 6 سنين. هيدي صورة جلوريا. Thank you لإلك، نحن منقلك مبروك لأنه رح تربحي هدية رح نشوفها سوا هلا. جلوريا هديتك فيك تجي تاخديها من عنا، رقمنا 03 85 86 87. مبروك لإلك، أنا بقلكم bye وبكرة في حلقة جديدة أكيد. مبروك، الهدية هي لعبة حلوة كتير تقدمة أبو شبكة. مبروك لإلكم، الهدية هي ساعة حلوة كتير تقدمة بيير روجيه. ميني ستوديو، ميني ستوديو. ميني ستوديو، ميني ستوديو.